السلام عليكم. يلا نمروا دابا لا كوريكسيون دو ليكزيرسيس اللي كنت خليته لكم من قبل. سوا ا بي سي دي ان باراليلوغرام دو سونتر او، يعني الرباعي ا بي سي دي عباره عن متوازي العضله المركز ديالو هو بوان او. دابا ندخلوا لا بروجيكسيون. سوا ابري لو بروجيتي دي بوان ا سور لا droite سي دي باراليلمون على droite بي دي، يعني بامكاني دابا الرسم ابريم بالرجوع الى لو كود اللي كنا درنا من قبل. واش واضح؟ يلا لاحظ معايا، قلنا باللي ابريم هي لا بروجيتي دو بوان ا، هي الاسقاط دو بوان ا على لا دغوات سي، على دغوات سي دي، على دغوات سي دي. هو لا دغوات اللي ندير عليه انا لا بروجيكسيون وهذا سي دي. غادي نطولو شويه بحال هكا. parallèlement à la droite BD. Parallèlement à la droite BD. هو la droite BD. يعني الأ بريم خصها تكون هنا. خصها تكون عندي أ بريم لا droite أ بريم سي باراليل افيك لا droite BD. يعني دائما لا droite اللي كنقول، يعني دائما ملي كنقول parallèlement à la droite BD، يعني هاد لا droite اللي كتكون هنايا خصها تكون باراليل افيك لا droite أ بريم. واش متفقين؟ يعني تقريبا غادي تكون بهذا الشكل. تقريبا ديال بوان ا بريم. واش واضح؟ دابا قلنا ا بريم سي لو بروجيتي دو ا sur la droite DC parallèlement avec la droite DB. واش واضح؟ دابا عندي DB c'est parallèle avec la droite AA prime. واش واضح؟ La première question, c'est montrer que le vecteur A'D égale le vecteur DC. كيفاش ندير ليها؟ وأول حاجة كنعرف بلي A, B, C, D est un parallélogramme. نكتب A, B, C, D est un parallélogramme. يعني ملي ندير لك هذا الرمز عرفني راه كتبت parallélogramme. A, B, C, D est un parallélogramme. يعني ان فوا يكون ا بي سي دي باراليلوغرام كتحقق لي واحد العلاقه. شنو هي؟ بلي لو فيكتور ا بي ايغال لو فيكتور دي سي. علاش؟ يعني بغيت نجبد غير دي سي باش نحطها قدامي وتبقى لي ا بي. دابا لاحظ معايا، قلنا بلي ا بريم اي لو بروجيتي de A sur la droite DC parallèlement avec la droite BD. واش واضح؟ قلنا بلي A' هي projetée de A sur la droite DC parallèlement avec la droite DB. هذه هي الأولى. شوف معايا دابا البوان بي لا بغيت لو بروجيتي de point B sur DC parallèlement à BD. انت شو كتوقع وكتلاحظ باللي بي appartient à la droite DB. وكنا شفناها في لوكور، قلنا ان فوا تكون عندي مثلا ان بوين appartient à la droite DB، يعني هاد لا droite اللي كنقوم بالتوازي معاه، شنو غادي ندير؟ يعني هاد البوين بي البروجيتي ديالها غادي تكون هي الانترسيكسيون دو بي دي افيك سي دي، هي نقطة التقاطع ديال بي دي مع سي دي. الناس اللي ما فهموش هادي رجعوا للكور. بي دي افيك سي دي، يعني الا بغيت انا البروجيتي دو بوين بي سور دي سي باراليلمون على دروات بي دي غادي تكون هي بوين دي. دي اي البروجيتي دو بوين بي sur DC parallèlement avec BD. يعني دابا شنو نقول؟ بلي عندي البروجيتي دو A c'est A'، البروجيتي دو B c'est D. ياك البروجيتي دو A c'est A'، البروجيتي دو B c'est D égale DC. وشنو سميناها هذه سميناها لا كونسيرفاسيون de coefficient de collinéarité.
la projection, la projection conserve le coefficient de collinéarité. الإسقاط كيحافظ على استقامية على معامل استقامية متجهات، يعني المعامل اللي نشوفو اللي هو 1. يعني حتى انا ملي درت انا شنو البروجيتي دو ا سي ا بريم والبروجيتي دو بي سي دي والبروجيتي دو دي شنو غادي يكون؟ بما ان دي ابارتيان ا دي سي غادي يكون هو لوي ميم، كنا سمينا في لو سي ان بوين انفاريون، نقطة صامدة. D appartient à la droite DC, donc la projection de D égale à D. On a aussi C, le point C appartient à la droite DC, la projection de point C, c'est le point C. Lui-même et là, je vais te dire sont des points invariants. D'accord, nous allons la question numéro 1. Désolé, la question numéro 2. La question numéro 2, soit E le point de la droite BC, tel que A', soit le projeté de point E sur DC, parallèlement avec la droite BD. خصنا نقرا ونفهم وعاد نرسم. حيت قال لك في la première question c'est construire le point، خصنا نرسم le point E. شنو هي هذا البوان E؟ هي واحد النقطة من المستقيم بس، بعد نقطة من هذا المستقيم. نجي بعد نديرو المستقيم ديالنا نشوف فين نجي. نطولوه، هذا هو لا droite BC، هذا لا droite BC. مزيان، كملوا. قلنا E لو بوين دو لا droite، هاد النقطة E راه نقطة تنتمي إلى المستقيم BC، المستقيم BC tel que بحيث أبري سوا لو بروجيتي. أبري هي المسقط ديال البوين E، يعني هاد أبري هي المسقط، هي le projeté de point E sur DC. يعني على هذا المستقيم هذا عندنا après هي projeté de point E sur la droite DC parallèlement avec la droite BD. Parallèlement avec la droite BD. يعني خصني انا يعني ملي كنقول بلي parallèlement avec la droite DB خصني la droite DB خصها تكون parallèle avec la droite A'. حيت دائما كناخذ هاد لي دو بوين، قلنا هاد لي دو بوين ياك، قلنا بلي ا بريم مع او، قلنا بلي ا بريم هي البروجيتي دو بوين او، يعني او ا بريم سي باراليل افيك لا دروات بي. هادي دائما خذوها، يعني خصني نرسم واحد لا دروات اللي خصو يكون باراليل افيك بي دي. واش واضح؟ افيك باراليل افيك لا droite بيت، يعني الاو، يعني دابا لاحظ معايا في حالة اللي كنت نختار الاو مثلا نجي هنايا حيت قلنا خصها تكون باراليل، بدنا واش يتلاقى مع بي سي، لا ما يتلاقاش، ولكن الا خديت الاو في الجهه الاخرى يعني هذا المستقيم ديال ا بريم، الا طولت هذا بحال هكا، يعني لاحظ معايا فين يتلاقى، واش تتلاقى مع لا droite بي سي، تتلاقى مع فين قلنا في البوان هذه هي البوان هذه هي البوان ديالها. واش متفقين؟ غادي نعاودو. قلنا بلي دي بي سي باراليل افيك ا بريم، هذه اهم حاجه اللي كتمكنني باش نرسم البوان، بالاضافه بان البوان 1 راه ابارتيان ا لا droite بي سي. قلنا بلي دي بي سي باراليل افيك ا بريم او، ها ا بريم يعني نشوف فين تجي الاو، ولكن خصها تكون باراليل افيك لا droite دي بي. غادي رسمنا واحد المستقيم اللي هو باراليل افيك لا droite دي بي، سوكن كيتلاقى مع بي سي فين يتلاقى في بوين او، هذه هي البوين. واش واضح؟ يلا ونمروا دابا لا كيسيون بي. مونطري كو ا اي لو ميليو دو سيغمون او ابري. خصنا نبين بلي ا هي لو ميليو دو او ابري، هي لو ميليو ديال هذه القطعه ديال او ابري. يعني كيفاش غادي ندير؟ نلاحظ مزيان هنايا نقول اش من المثلث خصني نخدم به. يعني شنو من الحوايج اللي عندهم معرفين، عارفين بلي ا بريم دي، بلي ا بريم دي سي ايغال ا دي سي. لو فيكتور ا بريم دي سي ايغال ا لو فيكتور دي سي.
يعني ملي كنقول ا بريم دي ايكال لو فيكتور دي سي من خلال الدرس ديال الكالكول فيكتوريال، يعني ملي تيكون عندي جوج ديال لي فيكتور متساويين حتى تيكون عندهم ميم نوع، يعني نقول بلي ا بريم دي ايكال ا دي سي. المسافه يعني خصهم يكونوا متساويين، بلي ا بريم دي ايكال دي سي، يعني هذه المسافه هذه كتساوي هذه المسافه. مزيان، يعني ملي عرفت هذه المسافه كتساوي هذه المسافه، دابا شوف معايا في حاله لا خدمت انا في حاله لا خدمت بهذا التريونغل ا بريم او سي، ا بريم او سي، وناخذ معاهم بلي ا دي سي باراليل افيك بي سي، بي سي او بيان سي او. علاش؟ انا نقول لكم علاش. لاحظ معايا، soit le triangle A prime EC, A prime EC, A prime EC. شو واضح؟ عندنا A appartient à la droite A prime E، قلنا باللي A راه كتنتمي لا droite A prime E et B appartient à la droite EC. A راه كتنتمي للمستقيم A prime E et B كتنتمي للمستقيم EC. Avec وشنو عندنا باللي AD la droite AD c'est parallèle avec la droite BC. La droite AD علاش؟ لأن عندي un parallélogramme، يعني AD c'est parallèle avec BC. AD c'est parallèle avec فوق ما نقول BC، AD فوق ما نقول BC غادي نقول EC، لأن E appartient à BC، يعني تا EC تكون parallèle avec la droite AD. واش واضح؟ دابا خديت بأن EC راه parallèle avec AD، A راه appartient à prime E et D appartient à prime C. واضح؟ ملي كنقول عندي أنا هاد الشرط هذا بلي عندي A D c'est parallèle avec E C خدام في واحد لو تريونغل، وعندي بلي A راه appartient à A prime و D appartient à C A prime، يمكن نقول دابا عرفتوا ملي جبت انا الباراليل d'après le théorème de Thalès. شنو كيقولنا Thalès؟ d'après le théorème de Thalès فإن DA prime DA prime sur CA prime, DA prime sur CA prime est égal à A prime sur EA prime. شو واضح؟ دابا قلنا بما ان عندي هذا المثلث هذا، خديت هذا المستقيم متوازي مع هذا المستقيم، بامكاني نقول باللي هذه المسافه مقسومه على هذه المسافه، شنو تساوي لنا؟ هذه المسافه مقسومه على هذه المسافه. واش واضح؟ هذا هو لو تيوريم دو تاليس دي ا بريم سور سي ا بريم، شنو كتساوي لنا؟ سي ا بريم سور او ا بريم. يلا نكملوا. يعني قلنا بلي دي ا بريم، دابا شنو قلنا؟ بلي دي ا بريم كتساوي لنا دي سي، يعني دي ا بريم هي شنو كتساوي لنا؟ دي ا بريم هي 1 على 2 دي ا بريم هي 1 على 2 سي ا بريم. دي ا بريم هي 1 على 2 سي ا بريم سور سي ا بريم. شوف معايا باللي هاد القطعة هادي هي النص ديال هاد القطعة هادي، هادشي اللي كتبت انا باللي 1 على 2 سي ا بريم. دي ا بريم كتساوي النص ديال سي ا بريم اللي كتعطينا بلي ا بريم سور او ا بريم. سي ا مشينا مع سي ا، شحال تبقى لنا؟ غتبقى لنا ان دومي اللي كتساوي سي ا بريم سور او ا بريم. دونك او بيان دو ومن شنو نكتب؟ بلي او ا بريم فوا 1 est égal à 2 fois A prime. دابا شنو النتيجة اللي لقيت في الأخير؟ بلي او ا بريم هاد القطعة هادي اللي كتساوي لنا
جوج من هذه، وبالتالي غادي نقول يعني ان فوا لقيت بلي هذه كتساوي لنا جوج من هذه، دونك E ou bien A est le milieu de segment A prime E. واش واضح؟ نتمنى تكونوا فهمتوا هذا السؤال ونمروا السؤال اللي من بعد. دابا شنو رسمت؟ قال لك باللي عندنا لا دغوات او كوب لا دغوات ا بي يعني كتقطعوا فين في الاش، هي البوان اش. اي سي دي هنا لا دغوات سي دي كتقطعوا في البوان ار، هذه هي البوان ار. واش واضح؟ يلا نمروا دابا لا كيسيون A, c'est montrer que H est le milieu de segment R et O est le milieu de HR. نبداو بالبارتي الاولى، يعني نبينوا بان H هي المنتصف ديال هذه القطعه هذه. كي غادي نديروا لهم يعني شنو المثلث غناخذ باش غادي نبدا نخدم. لاحظ معايا عرفنا باللي A يعني في السؤال السابق عرفنا باللي A هو لو ميليو ديال E A بريم. هذا غادي يفيدنا. علاش؟ انا نختار واحد الطريقه، واخا كاينين بزاف ديال الطرق، انا اخترت الطريقه اللي متعلقه بالدرس ديال لا بروجيكسيون، وغادي نخدم تيوريم دو تاليس. لاحظ معايا شنو نقول. يعني اول حاجه سوا ا بريم او ار ان تريونغل. باش من تريونغل خديت هنا ا بريم او ار un triangle tel que A بحيث A كتنتمي لنا عندنا لا دروات A بريم E ياك et H appartient à ou bien au segment ER. متفقين؟ خدينا باللي A كتنتمي لنا لحد لهاد لو سيغمون و H كتنتمي لهاد لو سيغمون. Et on a aussi وعندنا كذلك شنو باللي لا دغوات AH c'est parallèle avec la droite A prime R. علاش؟ لأن R appartient à DC و A prime appartient à DC aussi. يعني la droite A prime R c'est parallèle avec la droite AH. Avec H appartient aussi à la droite AB. يعني أي نقطة كتنتمي لهذا المستقيم ونقطة كتنتمي لهذا المستقيم بإمكاني نقول هاد الأدوات هادو سون باراليل. واش واضح؟ وعلاش باراليل؟ حيت A B C D سي ان باراليلوغرام. مزيان، إن فوا تحققوا لي هاد الشروط يعني بإمكاني نقول باللي E A سور نقول E A sur E A prime sur E A prime خدينا بلي هاد ال E A مقسوم على E A prime كتساوي لنا سي E H sur E R. واش متفقين؟ خديت هاد لو تريونغل هذا خدام باش دابخي لو تhéorème de Thalès قلنا باللي هاد لا دغوات سي باراليل افيك هاد لا دغوات هذا اللي عندنا لتحت. دونك اون بو دير كو او ا sur او ا بريم est égal، يعني بامكاني نقول بلي او ا sur او ا بريم est égal à او اش sur او ار. واش متفقين؟ وعندنا او ا بالنسبه ل او ا كتساوي سي ان دومي، عندنا او ا سي ان دومي او ا بريم. عندنا او ا هي النص ديال او ا بريم. يمكن نكتب الوغ ان دومي او ا بريم سور او ا بريم ايغال او اش سور او ار. مشينا او ا بريم دونك او اش بيان دو او اش ايغال او ار. شنو بينت؟ باللي جوج ديال او اش جوج من او اش كتعطيني او ار. يعني اش اي لو ميليو
et le milieu de segment ER. Donc, ou bien d'où شنو بينت منه باللي اش هو المنتصف ديال القطاع او ار. يعني ان فوا لقيت باللي جوج من او اش يلا عطاوني انا او ار، يعني شنو كيعني؟ بان اش سي لو ميليو دو سيغمون او ار. نمشيو للبارتي الثانيه ونمروا دابا البارتي الثانيه من السؤال. مونطري كو او اي لو ميليو دو سيغمون اش ار. خصني نبين بان او هو المنتصف ديال هذا القطاع. خصني نعرف كذلك باش نخدم. يلا شوف معايا، يعني قلنا غادي ناخذ بعدا هادي معايا. اش غناخذو في حالة لا خديت انا؟ شوف معايا هاد يعني هاد الشكل هذا ا اش ار سي. شوف معايا شنو ناخذ. نقول له on a AH c'est parallèle avec la droite, RC. شوفوا دابا باش خدام. ها باش تعرفوا يعني فين باغي نوصل انا. واضح. وحنا عارفين بما ان A B C D est un parallélogramme وعندنا O c'est le centre de ce parallélogramme، يعني عندي هاد المسافة هادي كتساوي هاد المسافة هادي. ياك واضحة؟ يعني إن فوا يكون عندي باراليلوغرام يمكن نقول بأن AO عندنا كتساوي لنا OC. يعني بما أن عندي AH c'est parallèle avec RC d'après le théorème de Thalès. شنو قالنا هاد يعني d'après le théorème de Thalès بإمكاني نقول بأن OH sur OR OH sur OR OH sur OR شنو كتساوي لنا؟ سي OA sur OC. وهادي كنا شفناها في لو كور كذلك. يعني الناس اللي ما عرفوش هادي جبناها يرجعوا لو كور وغادي يفهموا علاش كتبنا هاد العلاقه، وكذلك قريتوها في العام اللي فات. قلنا باللي عندنا OA اللي كتساوي OC، يعني بإمكاني نبدل، يعني بإمكاني نعوض أنا الأو أ باش بالأو سي، حيت أو أ كتساوي أو سي. يعني هاد الأو أ نحطها هي أو سي سير أو سي. هي أو سي بقات بلاصة، ولكن أو أ قلت بما أنها كتساوي أو سي، هادشي قلتو علاش في الأول تمشي ليا عند الأو سي مع الأو سي شحال تبقى لنا أن. دونك أو أش إيكال أو آر. دو يعني إن فوا بينت بأن أو أش كتساوي أو آر، ومنه دو أو إي لو ميليو دو أش آر. واش واضح؟ متفقين؟ يعني خصني نعرف باش نخدم باش يمكن ليا نجاوب على مثل هاد الأسئلة. نختار يا إما لو تخيم المناسب ولا الشكل المناسب. يلا ندوزو دابا لآخر سؤال. يلا ونمرو دابا لآخر سؤال. قال لك calculer le vecteur OO en fonction de vecteur ER. Le vecteur EO يعني خصني نحسب هذا الفيكتور بدلالة هذا الفيكتور هذا. يعني بإمكاننا نعرفوه بما أننا عرفنا بأن H اللي هو لو ميليو دو سيغمون، بأن H هو لو ميليو دو سيغمون ER. يعني بإمكاني نقول لو فيكتور ER كيساوي دو فوا لو فيكتور EH. واش واضح؟ حيت علاش قلنا H هو لو ميليو دو ER، يعني لو فيكتور ER سي دو فوا لو فيكتور EH. بالنسبه ل ER هي عندي خصني EO. قلنا بلي لو فيكتور EH خصني انا قلنا شنو خصنا EO اللي هي شنو هي بالنسبه لي هاد EH. بغينا ندخلو ريلاسيون دو شاربون سي EO بلس OH بلس OH. واضح؟ بلس OH شنو تعطينا؟ سي دو EO بلس دو OH. هذا هو لو فيكتور ER. يعني باقي ما وصلتش. عندي
جوج من او اش، جوج من او اش شحال كتعطينا؟ 2 فوا او اش سي اللي هي ار اش، جوج من او اش اللي هي ار اش، 2 او بلس ار اش، ار اش فيكتور ار اش قلنا او اش 2 فوا لو فيكتور او اش سي ار اش، وعارفين بلي ار اش سي ان دومي هي وحده على جوج ار، سي ان دومي ار، عارفين ار اش هي وحده على جوج ار، 2 او هي وحده على جوج ار، هي وحده على جوج ار، ار اش هي وحده على جوج ار. لاحظ معايا شنو ندير، قلنا هاد وحده على جوج ار او ار فيكتور او ار، هذا اللي جبنا لنا شنو تولي لنا سي لو فيكتور او ار موان ان دومي لو فيكتور ار او ياك كيساوي لنا 2 فوا لو فيكتور او. مزيان الوغ شنو تعطينا؟ عندنا موان ان دومي لو فيكتور ار او اللي هي ان دومي او ار، موان ان دومي لو فيكتور ار او اللي هي بلس ان دومي ونبدل الحروف وندير او ار، يعني باش نجمع هاد ان دومي او ار الاو ار اللي غتساوي لنا سي 3 دومي او ار، يعني نضرب فوا 2 نديفيزي بار 2 بلس 1 سي 3 ولتحت تكون عندنا 2 سي ايغال 2 لو فيكتور او فيكتور او. متفقين؟ انا خصني دابا شنو خصني انا لو فيكتور او اون فونكسيون دو او ار، يعني نكتب لي او شحال كتساوي لنا هي 3 سي 3 كاتريام لو فيكتور او ار. توصلنا للجواب، يعني كنلاحظوا باللي او هي 3 على 4 من لو فيكتور او ار. شو واضح؟ كنتمنى هذا الشرح يكون مفهوم بالنسبه لكم. يلا حتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، تهلاو في راسكم، مع السلامه.